Hello حبيباتي، j'espère que vous allez bien، ان شاء الله تكونوا بخير وصحة وسلامة يا ربي. البنات والدراري d'ailleurs، مش غير البنات. لأول مرة تابعني نقولها مرحبا بك، اتمنى انك ديري subscribe او abonner واشتراك وتفعلوا الجرس باش كي ندير les lives توصلكم ال notification يا البنات، واللي كي ندير live ما توصلهمش notification désabonnez وعاودوا abonnez وفعلوا هذاك الجرس دوك تولي توصلكم. و like البنات، je sais que بزاف منكم يحبوا هاد النوع تاع les vidéos. نبداو. كاينين des produits تاع الدار، des produits pour enfants، des produits تاع كبار، تاع وجه، تاع مانين، تاع كلش. رايحين نبداو بهذا Domestos ولا je sais pas واش اسمه، خليكم la photo تاعو لهنا. De toute façon اي حاجة خليكم la photo تاعها لهنا. هذا يا البنات راه بنات بزاف عندهم، حاشاكم اللي نقيو به التواليت. البنات هذا جربوا انكم تنقيو به la baignoire تاعكم اذا عندكم baignoire ولا la douche ولا لافابو، يطلعوا يشعلوا. مني جربت هذه الطريقة، شفتها في تيك توك، ما بقيتش نحبسها. هذا d'ailleurs اللي ساكنين في فرنسا ولا في اسبانيا ولا في ايطاليا وفي المانيا، ننصحكم هاد les produits تاع الدار ما تشروهمش من كارفور، اشريو من vente privée. تاني خليكم la photo تاع l'application لهنا تاع vente privée في ال Apple Store، تنزلوها رائعة. يعني تشري par exemple 12 قرعه ولا 24 قرعه كيما هذه، تشريها غير 20 اورو وتحكم لك عوام وسنين. Voilà. نجيو نشوفوا البنات. جربت انا des déodorants ولكن كيما هذا انا اسفه. شوفوا راني جربت كيما هذاك ايتكسيل ولا ايسكسيل ولا هذاك اللي كنت وريته لكم يتباع في la pharmacie، c'était un traitement مليح غالي، ولكن هذا رخيص، تلقاوه في l'Algérie، تلقاوه في اي مكان في العالم. هذاك اللي كنت صورته لكم تلقاوه غير في فرنسا، ولكن هذا تلقاوه في كل مكان في العالم. واختي d'ailleurs شريته من عنابه. هذا البنات خليكم la photo تاعو هنا. هذا ال Rexona crème 3 fois plus efficace، يهبل يهبل يهبل. شوفوا مالفا انا نكمل الحاجة باش نقول لكم هذا j'ai pas besoin نكمل هذه، مازال ما كملتهاش. J'adore j'adore. نقول لكم درتو اليوم l'anniversaire تاع بنتي، اليوم رانا le 17/7، voilà رانا le 18، دخلنا في le 18، le 18/7. البنات نهار كامل وانا نشطح، نهار كامل وانا نعرق، قطرة عرق، قطرة عرق ما كانش. جربته تاني يومين قبلها، top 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 top. اشريوه عينيكم غامضين. هذا ال Rexona. البنات نجيو لهاد le shampoing تاع Ultra Doux. انا قلت لكم اي شامبوان عندي d'ailleurs نحلو لكم باش تامنوا، parce que نصكم ما تامنوش. شوفوا هنا داخل القرعة واش كاين. En fait هاد الشامبوان راه لونه ابيض، انا راني parce que نحط فيه القرنفل، شوفوا لونه كيفاش يولي. اللي دايرة ال blond ولا مدايره les mèches ما ديرش القرنفل parce que فزد لك لون شعرك يقلبه لك هكا، ولكن شعرها marron noir marron chocolat ديري القرنفل ما تخافيش. بنات هاد الشامبو خليكم la photo تاعو هنا، يهبل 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 يهبل، كلمة يهبل قليلة فيه. اللي شعرها خفيف، اللي شعرها خشين، جربتو على شعر بنتي عندها les cheveux bouclés و secs، جرباتو اختي عندها les cheveux gras، انا تاني عندي les cheveux gras، اختي شعرها خفيف وانا شعري خشين، وراه كاين في عنابه. هذا اختي شريته من عنابه، ما قدرتش نقفلو البنات. خليكم la photo تاعو بلا bouchon، شريوه وعينيكم مغمضين. هذا Ultra Doux، هذا اللي بال crème de riz مخدوم d'ailleurs مخدوم بالروز وب l'avoine، يهبل وريحته تقول دايرة عود Lancôme، حاجة top في شعرك Dior. Voilà نجيو لهاد le bain bouche، voilà Exteril je sais pas si ça se prononce comme ça ou pas، bref هذا اللي عندهم مشاكل في اللثة، اللي كي تغسلي فمك اللثة تاعك ينزل منها الدم كيما انا. Top تلقاوه في les pharmacies، je sais pas est-ce que كاين في عنابه ولا لا، الله اعلم. المهم هنا في فرنسا كاين في les pharmacies كل وبلا ordonnance، و c'est sûr تلقاوه في عنابه بنات، في l'Algérie مش في عنابه، سامحوني، في l'Algérie كامله. عنابه c'est sûr، حتى ولا ما كانش في les pharmacies تلقاوه عند بالهاوشات. نجيو لهاد le après-shampoing البنات. الماسك ما ديروش كل مرة تغسلي شعرك، ما ديريش masque. ال masque ديريه مرة واحدة في الشهر. استخدمي l'après-shampoing، shampoing و après-shampoing. ال masque ديريه مرة في الشهر وغير في les pointes، l'après-shampoing غير في les pointes، shampoing ديريه غير في la racine. فهمتيني ولا ما فهمتينيش؟ كتبي لي في les commentaires واش فهمتيني ولا فهمتينيش. d'ailleurs كتبوا لي في les commentaires les shampoings اللي انتو جربتوهم وعجبوكم، نشريهم ونجربهم، و les masques اللي انتو شريتوهم جربتوهم وعجبوكم، كتبوا لي في les commentaires. وتاني les déodorants كتبوا لي في les commentaires. هاد l'après-shampoing هاي la photo تاعو لهنا، مخدوم ب l'eau de coco، بالماء تاع جوز الهند، ومخدوم بال aloe vera. بال aloe vera البنات، هذا اللي شعرها دايرة les mèches عندك، هذا يابس هنا هك، تجبديه يقعد هك يابس. هذا top، ديريه خليه في شعرك وحكي لحمك ولا حكي رجليك وشلي، top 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 top، top. يهبل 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 يهبل، ultra doux. راني نقول لكم ماكمش محتاجين الكيراستاس، ماكمش محتاجين des shampoings غاليين جدا، راه كاينين des shampoings رخاص وملاح. voilà، parce que راني جربت كيراستاس، جربت هادو رخاص، جربت Yves Rocher، جربت كلش. هذا ultra doux، c'est quelque chose. انا الشامبو اللي ما نحملهمش هادوكا و Herbel، عرفتوهم Herbel؟ mais apparemment قالت لي مرت خويا عندها l'expérience في les shampoings، كان قالت لكم شامبوان مليح مليح. قالت لي على واحد شامبوان مخدوم بال banane، درك نروح نشريه ونشري الماسك تاعو ونجربه ونقول لكم عليه. ولكن مرت خويا كي تقول لي على شامبوان ولا masque، top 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 البنات. المهم نجيو لهاد le gel douche، تقدروا تغسلوا لهم به شعرهم و le corps تاعهم. نخليكم la photo تاعو، هذا تاع le petit Marseillais للدراري صغار. انا هذا كنت شريته من اكسيون. للشعر، الشعر تاع ولدك، هذا تاع الدراري صغار، تاع les enfants، شعر تاع ولدك يقعد داير هاك ولا تاع بنتك مكشلف، je sais pas est-ce que ça se dit ou pas مكشلف في العربيه، ولكن le corps يخلي ريحه مليحة في le corps ويراغوي مليح، يعني يراغوي ويخلي ريحه مليحة في le corps. اما الشعر عرفتو نحسو يدير هكا، انا الشعر الله اعلم. نجيو voilà le gel douche هذا تاع la grenade من Yves Rocher، خليكم la photo تاعو هنا. sans plus تغسلي بيه، عندهم des gels douche تغسلي بيهم تقعد ريحه في le corps، هذا ما تقعدش خلاها ريحه في le corps. خليكم la photo تاعو هنا، حابين تشريو شريو، ما كنتش حابين تشريو ربي يسهل. المهم اللي مخدوم بالرومان انا ما عجبنيش. نجيو لهاد Rexona تاع Black and White، هادي البنات خليكم la photo تاعها هنا، ما عجبتنيش وماشي اول مرة نستخدمها، راه تالت flacon هذا نكملو، تالت واحد نكملو. كانت نشفى عليها ماما عطاتني واحد، قالت لي جربيه او مليح، جربته c'était pas waouh. وتاني كي جاتني ماما المرة الاخرى هنا باريس سرقت لها من ال sac تاعها قرعه كيما هكا، وزدت شريت هذيك النهار هذه قرعه من اكسيون. اختي ما عجبنيش، ثلاثة مرات وانا نفض فيه ما عجبنيش، ما والو، ما طاحرقي. شوفي السخانه هذيك تاع قالبه هذاك الصهد تلهبي طاحرقي تولي مصنع، شريوهاش mauvaise affaire. نجيو لهاد Sanex البنات multi protection، خليكم la photo تاعها، ما عجبتنيش، zéro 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 zéro. نجيو لهادي، هادي لازم نعطيها حقها parce que غالية، دايرة presque 399 اورو، يعني 400 اورو اللي هي 8 ملايين في البلاد. هادوما les ampoules تاع الوجه. شوفوا ما نكذبش عليكم، خليكم la photo تاعها هنا. هادي كاريتا تلقاوها غير عند ماريونو، ما تباعش عند Sephora. هي ملاحة تعطيك l'éclat لوجهك، تنحيلك هادوك les ridules تعقلو تشوفو هادوك les ridules. هودو هودو les vidéos تاعي اللي تحت دوك تشوفوني عاوش نهضر. كانوا عندي هنا خطوط البنات باينين، نحيهم، نحاتهم لي. كنت رايحة ندير الفيلر البوتوكس، نحاتهم. صراحة ما نكذبش. كانوا عندي هنا كي نماكي يقعدوا لي هك، دوك حتى كي نماكي ما يقعدوش خلاص خطوط. شوف ما كانش هنا، كانت catastrophique، راحوا l'éclat كاين، ولكن le prix c'est cher، c'est excessivement cher. تحبوني نعطيكم le dupe تاعها اللي تشريوها رخيص من la pharmacie و top؟ كتبوا لي في les commentaires، surtout اللي راهم ساكنين في فرنسا ولا في اوروبا، ولا اللي عندهم ناس يقدروا يبعثوا لهم des produits من la pharmacie هنا في اوروبا. البنات، مليحة qualité ولكن غاليه، c'est trop، 8 ملايين لو. انا شريتها، جربتها، دوك نزيدش نشريها، قاعدة تحرق في قلبي. ça y est، اذا حابين نحط لكم حاجة اللي هي نفس المفعول تاعها، كتبوا لي في les commentaires، parce que راه عندي، راني قاعدة نجرب فيها، top top top. البنات، الامهات، قربي قربي قربي، اسمعوا، 12 دقيقة قاعدين تفرجوا بلا like، والله ما تحشموا نتوما. ربحنا، ديري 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 like وديري subscribe يا اختي، تقرعجي هكاكا وتتبك، ديري subscribe وديري like، بخيلة ما تحشميش، ديري like قلت لك، subscribe اول مرة تتابعيني. الامهات، هذا تلقاوه في اكسيون، خليكم لو فتوتو هنا Baby Shark، عرفتوها اللي الاغنية تاع Baby Shark، Baby Shark، Baby Shark، Baby Shark؟ يعرفوها غير الامهات. هذا راح فض، كي فض ما يبقاش يغني، هاو حتى تاني فض. هذا غدوة تزيد تغسل بيه ونطيشو. درت لها منو stock شي 12 قرعة، parce que بنتي الصابون اللي نغسل به يديا تقعد تحط فيه وترغوي ودير، نجي نلقى الدنيا فايضة، عييت، j'en ai marre، ما نسمحهاش. هذا غير تحط يدها فوقو كي يكون معمرة ينوض يغني Baby Shark، Baby Shark. يعني ما همش رايحين يبدلوا لكم الصابون تاعكم، شروه من اكسيون وخلاص خلاص. نجيو لهادي، ديروا les captures d'écran على قد ما تقدروا، ساكنين في الجزائر، في المغرب، في تونس، في فرنسا، هادو كاينين. انا هنا شريتها من la pharmacie في فرنسا، دايرة قيمة 30 اورو اللي هي 600 الف في البلاد. البنات، عندك الحب في وجهك، عندك الحب في ظهرك، عندك الحب في المؤخرة، قولي لهم وداعا. غسلي هذيك المنطقة اللي فيها الحب ونشفيها في الليل كي تجي راح ترقدي، attention تحرق la crème هادي. غسلي وجهك ولا البلاصة اللي فيها الحب و appliquer ها غير وين كاين الحب، une bonne couche، خليها تنشف نصيف ساعة وروحي رقدي. غدو صباح الحب هذاك تكذبي ولا كان لا هو ولا la trace تاعو ولا والو، ما راحش. غدو صباح ديريها نهار الثاني والثالث maximum يختفي. capture d'écran، هنا في la pharmacie في فرنسا بلا ordonnance تتباع. نجيو لهاد، خليكم la photo تاعو هنا، gel intime. هذا هنا في فرنسا يمدوه بلاش، يعني il est remboursable. شوفوا هذا، تغسلي بيه حاشاك من تحت تلهبي، surtout اللي عندها المنطقة الحساسه، حساسة تلهبي، تكشلف، تولي دايرة المنطقة الحساسة تاعك، تولي يا انيستي يا مزمزيل او يا مدام تولي دايرة هاك. راني قلتها لك، هذا ما تغسليش بيه، جيبوه لك هذوك les immigrés اللي جايين من فرنسا، ما تغسليش بيه، روحي واش تغسلي بيه؟ غسلي بيه les culottes تاعك ولا حاشاك serviette. انا مدايره بشكير، une serviette، فوطه، كنكمل حاشاك من الطواليت تاعي نشف بها تحت، اغسلي بها ال serviette تاعك تعمل تحت ولا slip، روعه. تغسلي به من تحت كي تولي هك، اي تولي هك والسبحه تاعك. attention يجيبولك les immigrés ويقولولك اغسلي بيه، او بلاش، متغسليش بيه. تاني gel douche هذا، نخليكم la photo تاعو تاع pamplemousse، يعيف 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 pamplemousse والخزامه، ولا ماشي الخزامه، pamplemousse والزعتر، ما عرفتش، عماني ربي وشريتو، يعيف البنات يعيف، في ريحة شياب، في ريحة gel douche هذا، والله في ريحة شياب هذا، ما تشروهش. خليكم la photo تاعو هنا، دبروا راسكم. هادي تاني capture، ارواحوا ارواحوا les captures d'écran اللي كاينه في العالم كامل، ارواحوا ديروا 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 les captures d'écran. هادي تاع Bioderma، ديروا شوفي سمعيني، عندك des traces تاع كاس جرح ولا حب ولا عملية جديده، عندك la peau تاعك sec، عندك وشي هو تاني حركتي من الشمس هذيك تاع البحر، coup de soleil، capture يا مدام top، ديريها في المنطقة اللي راكي حبتها كماسك وروحي رقدي. غدوة الصباح تشحتي على العدو. وكي تقعد عندك، انا حكمتني هذيك حب قمقم هذيك يا اختي على الكبر، لهبت نحتها لي les traces، تقول ما كانوش تقطعوا. هانيكم la photo تاعهم هنا، يعيفوا هادو les bains de bouche، les bains de bouche، les boules de bain، les boules de يحطوهم في le bain، يعيفوا ريحة البنان، لا تصيلة البنان لا relaxation والو. هادو تلقايهم في اكسيون، ما تشروهمش، يعيفوا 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 يعيفوا. ال gel douche تاعهم مليح، هاهي la photo تاعو، ال gel douche لا لا مليح، اما هذاك الشيء لا تشتروه. la photo تاعنا هاد صابون تاع اليدين البنات، ils sont super bons. par exemple طيبتي الحوت ولا تغسلي به يديك تقعد ريحتهم تهبل تهبل، تلقاوه في اكسيون. نجيكم لهاد le masque، خليكم la photo تاعو لهنا، il coûte super cher في la pharmacie، وشفت شحال من youtubeuse تهضر وتشكر فيه. المشكلة انه c'est quoi انهم كاتبين لك les cheveux secs وزعما يرطب les cheveux، وغالي في la pharmacie. ما تشروهش، شعرك الخوي يولي ما فهمتش واقف وقفان طالع طلعان، ما تشروهش ما تشروهش وما تشروهش. هذا تاني من Clinique، تفزدي دراهمك برك. ها savon تاع الوجه من Clinique يعيف، مش يعيف هو، لا قصدي normal يعني، لا le prix تاعو هذيك يفتي Clinique، انا je m'attendais un truc de fou، zéro. روحي يشري هذاك تاع Neutrogena يهبل، ديروا des captures d'écran parce que هبلتوني عليه هادي في الانستغرام في سناب شات هنا في ديروا. هذا هو shampoing sec اللي نستخدمو شعري كيزيت، نديرو هكا في شعري خليه نص ساعة ومن بعدها نمشط شعري يولي on dirait مغسول، يتغسل ماشي on dirait. اسمو shampoing sec، تلقاوه في اكسيون، ما تشريوهوش من كارفور وما تشريوهوش من Franprix، غالي يكوي، في اكسيون رخيص خرا ونفس la marque ونفسو. ديروا عليه des captures d'écran voilà attention، ويهبلوا ريحته تهبل و efficace. نجيو لهاد la crème تاع le contour des yeux تاع Shiseido ولا Shiseido ولا je sais pas كيفاش يقولولها، تعيف. شريتها ما نقولكم 60 اورو، ما نقولكم 50 اورو، ما نقولكم 40 اورو، المهم في هاد الجواي ما دير والو العينين وتزيد تحرق هنا تحت العينين، تقول درتي النعناع، مش مليحة اخرى ما تشروهاش attention. هادي نجيو هذا ما نديرو عليه des captures d'écran، هادو c'est des gouttes يتباعوا بلا ordonnance، ولا كي تروحي l'ophtalmo تاعك قولوا يعطيهم لك هنا c'est remboursable. البنات اللي يلبسوا العدسات وعينيهم يضروهم، قبل ما تلبسي عدسات قطري هادو في عينيك قبل نص ساعة والبسي. البنات اللي هكا في الليل عينيهم يوليو هكا يرفوا وحدهم ولا يضروهم، يحسوا عينيهم ناشفين، روعه هادو، ديريهم دائما قبل ما ترقدي. C'est très important انك ترطبي عينيك، voilà. ولا روحي لاي pharmacie قولوا يعطيك des gouttes لترطيب العينين. هادي البنات خليكم la photo تاعها، Parodontax، اللي عندهم c'est dentifrice تاع الناس اللي عندهم la gencive تاعهم voilà مضراره ولا. Elle est bien, pas mal mais sans plus. Elle est bien mais sans plus. Voilà. Elle est bien mais sans plus. ارواحوا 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 ارواحوا، قربوا قربوا جماعة فرنسا، ارواحوا نوريكم واش تشرو. عندكم نلقاها rupture de stock تاني في اكسيون. كل ما نوريكم حاجة في اكسيون نروح نلقاها rupture de stock بشوية. هادي خليكم la photo تاعها لهنا، شوكولا وداخلها زبيب ولا. C'est trop bon, c'est trop trop bon. شريوها حبوكم، جربوها ورجعوا كتبوا لي فيه بنينه عسل. هادي هاي ديروا لها شفتوا في اكسيون. نجيو لهذا، هذا en fait او هكا يجي coffret فيه ربعه تاع les masques في اكسيون، يهبلوا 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 يهبلوا. شريوهم voilà تاع الشوكولا نخليه لكم هنا، يهبلوا البنات، باطا فيها ربعه، يهبلوا يهبلوا هادو. Voilà، هادي هي la vidéo، هادي وهذا هو la vidéo تاعنا. ديروا like البنات وبارطاجوها مع الناس اللي ساكنين في فرنسا، خليهم حتى هما يستفادوا، ولا حتى اللي ساكنين في البلاد، parce que هاد اغلبية les produits راه كاينين في فرنسا وثاني الاغلبية في البلاد. Voilà، بارطاجيوها باش حتى هما يستفادوا، ما يشريوش حاجة اللي ماهيش مليحة يضيعوا دراهمهم هكاكا. قلت لكم نحبكم، love you، نشوفكم في فيديو قادمة ان شاء الله.